دي زاني هادي وانا كنخدم في انترنت. تلاقيت مع دي كوتش كبار، تلاقيت مع دي بيزنس مان كبار، كسوا في انترنت ولا في دوطخ دومين، وكلهم متفقين على واحد القضيه، بحال تقول قراو في شي بلاصه واحده على الهاكر مايند سيت. الهاكر مايند سيت ما كتعنيش داك الهاكر اللي كيمشي كي بيراتي كونت فيسبوك، او لا هذاك اللي كاتب في الكونت فيسبوك ديالو ورك ات انونيموس. بزاف ديال الناس كيجيو كياجوتيوني في فيسبوك، كنمشي كنطلع على البروفيل ديالو كنلقى ورك ات انونيموس. انا باش تعرف لا بيتيز ديال هاد القضيه هادي، وسمحوا لي دوك الناس اللي دايرينها، راه الا كنتي خدام في انونيموس، راه جوستومون لو برينسيپ هو انك تكون ما معروفش. ومن الا جيتي كتبتي في فيسبوك ديالك ورك ات انونيموس راك وليتي معروف. فهمتي؟ راه هنا كاين البارادوكس. دونك باش نرجعوا لهاد القضيه هادي، دوك الناس اللي كنت كنتلاقاهم دوبي لونطون كيقول لك راه المايند سيت هو اهم حاجه. جو مو ديزي فهمتيني، اوكي المايند سيت مهم داكور، ولكن ما يكونش مهم اكثر من السكيلز. السكيلز هما لي كومبيتونس، هما داكشي اللي كتعرف. ولكن افيك لو طون جو مو سو روندو كونت كو هاد القضيه اللي كانوا كيقولوا هاد الناس فريمون بصح، ان فريمون الهاكر مايند سيت بلوز امبورطون كو كاع داكشي اللي تعلمتي، بلوز امبورطون كو القرايه ديالك، بلوز امبورطون كو داكشي اللي غتعلم اليوم، بلوز امبورطون كو داكشي اللي غتعلم غدا. اي مالوغوزمون لا بلوبار ديال الناس ما كيكونش عندهم هاد الهاكر مايند سيت، باسكو الهاكر مايند سيت سي با كيلكو شوز ديني، ستادير ما كتخلقش بها، ضروري غادي تتعلمو مع الوقت. علاش ما كاينش عند الناس؟ tout simplement parce que l'éducation, système de l'éducation ديالنا ما كيشجعش هاد لا فاكولتي هادي. et quand je dis système d'éducation ما كنهضرش على القرايه بوحدها، كنهضر على القرايه في ليكول بيان سور، وكنهضر على ليدوكاسيون ديالك في الدار، ليدوكاسيون في لا rue، ليدوكاسيون في l'environnement ديالك. هنا كنرجعوا لذاك القضيه فاش كتحط لا كيسيون واحد لا فيغور دوتوريتي، فيغور دوتوريتي بحال الاستاذ، بحال لي بارون، بحال شي واحد كبير. دائما خصك تسولو باش هو كيعطيك لا كيسيون بحال هذيك هي لا سول ريبونس اللي كاينه في لونيفير كامل. الوغ كو راه كاين بليزيور سوليوشن بوسيبل، فريمون توجور كاينين بليزيور سوليوشن بوسيبل. وحنا مالوغوزمون كنشجعوا بزاف هاد القضيه هادي. نعطيك ان اكزامبل. مثلا فاش كنا كنحفظوا التاريخ والجغرافيا، واش تو بونس كو التاريخ والجغرافيا خصك تحفظها؟ انا بور موا لا، ما خصكش تحفظها. التاريخ والجغرافيا خصك تفهمها. بوركوا؟ باسكو داكشي اللي كتعلمو ماشي كتعلمو باش دوز داك الامتحان ديال الغد ليه. باسكو لا بلوبار دي جون فاش كيحفظوا واحد لا ماتير، الغد ليه غادي يدوز امتحان يقدر يجيب مزيان، ولكن غادي ينسى كومبليتومون. هنا كنطيحوا في واحد المشكل. كنتلاقى اوجوردي دي جون كيحاولوا يبيعوا مثلا اون مارشانديز في ان بيي دوني، ولكن ما كيعرفش داك البلاد فين جات، ما كيعرفش باش كيهضروا اين لغه، ما كيعرفش الدوفيز ديالهم، ما كيعرفش ان مينيموم ديال لا كولتور ديالهم كيفاش كيفكروا. دونك فينالمون داك التاريخ والجغرافيا كانوا فريمون مهمين. ما يمكنلكش اوجوردي تخدم مع شي شعب الا ما كتعرفش ان مينيموم لا كولتور ديالهم، الا ما كتعرفش لا دوفيز ديالهم، الا ما كتعرفش شنو هي اللغه اللي كيهضروا بها، باسكو شحال من واحد ما كيعرفش اللغه باش كيهضر داك البلاد. سي تري غاف. بون بوتيتر ما عقلتيش التاريخ والجغرافيا، ما قريتيهاش مزيان، ما كانتش مهمه، ما كانتش انتريسونط لا مانيير باش قراوها لك، ولكن cela ne t'empêche pas d'aller aujourd'hui regarder des documentaires. قرا كتوبه، راه كاين واحد الكتاب كو جو تو كونساي غنافيشيه لك انايا، سابيانس، راه فيه الريزومي ديال داكشي اللي وقع دوبوي لونطون. تري تري امبورطون هاد الكتاب. انا بور موا نهار تقرا هاد الكتاب وتفهمو مزيان كاين ان افون اي ان ابخي. تري تري امبورطون، قراه سيل تو بلي. اوتر اكزومبل لي تابل دو مولتيبليكاسيون، جدول الضرب. انا هذه واحد القضيه اللي فريمون عقداتني في لونفونس ديالتي، باسكو بور موا كانت عندي جو سي با 8 طون ولا 9 بور موا راه ما خصكش تحفظهم، فهمتي؟ سا با دو سونس انك تنوض تحفظ واحد الطابلو فيه واحد الارقام، سا با دو سونس. فهم كيفاش كيخرجوا داك لي ريزولتا، ولكن انك تحفظهم بيتامون انا بور موا سا نافي اوكان سونس. ولكن مالوغوزمون لو سيستيم كيحكم عليك انك تحفظهم اتيل بوين كو انا كيسحابني ان جدول الضرب راه فوالا فيه الضرب زعما فيه العصا. Et je trouvais ça stupide et je trouve toujours stupide. Beaucoup de gens sont contre moi, qui disent que la grecque mais je reste convaincu que la table de multiplication, même du riche, باش يتحفظوا. علاش كنحفظوا حتى ل 9؟ علاش ما كنحفظوش حتى ل 15 ولا حتى ل 16؟ راه مهمين حتى ل 16، ولكن لا كنحفظوا من واحد، واحد من واحد حتى ل 9. بوركوا؟ علاش؟
يا كاين عندنا الكالكولاتريس، يا كاين عندنا داك الطابلو اللي مكتوبين فيه. انا بور مو لو بلوز امبورطون في ليدوكاسيون ديال الدراري الصغار انهم يفهموا لا لوجيك، انهم يفهموا الالغوريثم، يفهموا كيفاش كنديروا باش نلقاو 7 في 8. سي سا لو بلوز امبورطون. اما انك تحفظها باش تنساها، اaujourd'hui راه ما بقيتش عاقل على لي طاب دو ملتيبليكاسيون. ما تقول لي مثلا 7 fois 8 جو سي با بتيت 56 ما عرفتش شحال كدير. مي سا نو با با امبيشي d'aller loin, فهمتي. parce que voilà 7 fois 8 راه كنديرها في كالكولاتريس. بون peut-être que j'exagère، ولكن علاش ما نحفظش 165 fois 16؟ راه حتى هي خصنا نحفظوها. علاش ما نحفظش لي كونفيرسيون كاملين ديال الدوفيز؟ سي بيت راه كاين عندنا كونفرتيسور دو دوفيز. صافي وصلت للوبجيكتيف ديالي، سبيت لي طاب ملتيبليكاسيون. يمكن نسدو هاد لا فيديو ونمشيو بحالنا. صافي سالينا. هذا هذا اللي جلست معاه وكنهضر على ليدوكاسيون كنجبد هاد لو سوجي باسكو بور موا فهمتيني سي ان سوجي كي مو تيان ا كور. اي فهمتي باسكو لي طاب ملتيبليكاسيون راه الناس كيحفظوهم depuis des années. فاش depuis des années depuis des siècles peut-être، ولكن l'utilité ديالهم راه عمرها ما بانت ليا وما غاديش تبان ليا. الا كان عندكم ان افي ديفيرون كتبوه لي عافاكم في لي كومونتير، فوالا بور ديسكوتي. Alors اللي كنحاول نفهم لك à travers هاد لي زيكزامبل هو ان skills n'est pas plus important que la programmation mentale ديالك. لا بروغراماسيون مونطال هي تو سامبلومون المايند سيت، غير سميتها بالفرنسي بروغراماسيون مونطال، كيفاش العقل ديالك مكودي. نعطيك ان اكزامبل باش نفهم لك ان السكيلز ماشي هو اهم حاجه دون البيزنس. باغ اكزومبل تلاقيت دي غرافيست ويب ديزاينر ولا غير ديزاينر اللي كيخدم فوتوشوب ولا كيخدم لي زافيش. سي دي زارتيست عندهم دي كومبيتونس باش نقول لك كيصايب شي حوايج كتشوفهم انت كتبقى كتشوف. مي كيتخلصوا 2000 درهم كيخدموا في شي اجونس دو كومونيكاسيون ولا كيخدم في شي عرفتي دوك لي زامبريمور اللي كيديروا لي زافيش كيخدم عنده تماك كيعطيه 2000 درهم. كيخدم في واحد المارك كيدير 30000 درهم. صديق خصو يخدم عام ونص باش يجمع باش يشري داك المارك. اي بورتون فاش كتقول له علاش جالس هنا صاحبي سير خدم لك غير في فايفر طلع 2000 درهم غير في اوبيراسيون وحده. كيقول لك دخلت لذاك فايفر ولكن ما فهمتش كيفاش. لا كيسيون كو جو مو بوز هي شحال ديال الوقت دوزتي في داك فايفر باش تقول صافي تحكم عليه انه ما صافي راه ما خدامش وانك ما فهمتيلوش؟ دوزتي ربع ساعه نص ساعه؟ ما يمكنش. هادوك الناس اللي خدامين فيه كاملين كلهم فهموا كيفاش كيخدم. فايفر سي اون بلاتفورم تري تري سامبل باش تدخل تحط لي ديزاين ديالك باش تلقى دي كليون. سي تري تري سامبل. ما داروها سامبليفي جوستومون. كيفاش انت انك ما فهمتيش هاد القضيه هادي؟ فهمت؟ انا اللي ما فهمتش. ماشي انت ماشي انت يا صاحبي اللي ما فهمتيش. سي با بوسيبل. انا جو مي بوز لا كيسيون واش فريمون ما فهمتيش او لا ما كان فيك ما تقلب باش تفهم. باسكو كاينين ديفيرونس. بون وهي ماشي مشكله انك تبقى خدام 2000 درهم. سي اون بون شوز بالعكس بور الباترون ديالك. هو كيطلع البنتلي وانت غتبقى غادي بروتينات هذاك ماشي مشكل. الوغ جيسبيغ اترافيغ هاد لي زيكزامبل اللي عطيتك بديتي كتقرب تفهم شنو هو الهاكر مايند سيت. هو صراحه سي ان كونسيبت اسي ديفيسيل ا اكسبليكي، اسي ديفيسيل ا سيزير و اسيميلي. علاش؟ علاقاش سي ان فينومين اللي كيوقع سور اون دوري اسي لونغ. كيوقع سكون ابل الكامباوند افكت. ما عرفتش عمرك سمعتي ديجا بهاد الكلمه؟ الكامباوند افكت باش نفهمو رابيدمون سي كو واحد لابيتود درتيها اليوم بلوس غدا بلوس ابخي دومان بلوس لي جور سويفون في الاول ما كيبانلكش لو ريزولتا. سي با تري بيرسيبسيبل. ما كيبانلكش رابيدمون لقاش لا كورب كتبقى غادي بحال هكا لينيير في الاول. ما كيبانوكش لي ريزولتا، ما كيبانوكش لي بينيفيس ديال ديك القضيه. ولكن افيك لو طون كتبقى غادي بحال هكا وكتولي كتطلع. كتسمى هاد القضيه ليكسبونونسيال. فاش كتطلع بحال هكا راه كتكون لاحظتيها في ملي جا الفيروس باغ اكزومبل. هاد الفيروس اللي كاين اكشويلمون في الاول بداو كيتقاسوا غير شي شويه ديال الناس. انت كتشوف 3 4 ديال لي كا تو دي سي با تري غراف. ولكن في الاول سي لينيير راه كيبان غير غادي بشويه. ولكن الا مشيتي تشوف لي كورب راه كيدير كيطلع تري رابيدمون. كيطلع تري رابيدمون باسكو كيوقع هاد الفينومين هذا.
الهاكر مايند سيت سي اوسي لا فاكولتي دالي تقلب انت بوحدك على لانفورماسيون، تقلب على دي شومان ديفيرون. مثلا باش نوصل لهاد لا بلونط راه كاين هاد لو شومان، كاين هاد لو شومان، كاين هاد لو شومان، نقدر ندوز من هنا، كاين بليزيور شومان. ما تخليش شي واحد يجي يقول لك راه هذه هي الطريق بوحدها اللي كاينه، نو راه كاينه هاد الطريق حتى هي، راه يمكن لك تلقاها. دونك ديك لا فيغور دوتوريتي ما خصهاش تبقى. ما كايناش اون فيغور دوتوريتي، ما كاينش واحد هو اللي غادي يعطيك بوحدو لانفورماسيون. كاينين بليزيور سورس دانفورماسيون و كاينين بليزيور شومان pour atteindre un objectif. Donc on peut dire que c'est aussi de la créativité. La créativité داخله aussi في الهاكر مايند سيت. دونك الا لاحظتي راه فيه بزاف ديال الحوايج، فيه انك تمشي تقلب بوحدك، انك تكون كرياتيف، انك تلاقى مع دي جون بوغ تامبريني من داك ليسبري ديالهم، الناس اللي واصلين بعيد تلاقى معاهم، سير دي سيمينير، سير دير دي كوتشينغ. Aujourd'hui انا براسي مازال كندير لي كوتشينغ وعمري ما نرسى على لي كوتشينغ، باسكو لي كوتشينغ ça te permet de rencontrer des gens اللي غادي يعطيوك دي زيدي. مثلا انا كندير الكوتشينغ وكنمشي لدي كوتشينغ، جو برون اوسي دي كوتشينغ. مثلا في لي كوتشينغ اللي كندير j'essaie de ne pas répondre à des questions du genre كيفاش ندير باش نبدل الدوفيز ديال لا بوتيك شوبيفاي. انا هاد لا كيسيون هادي كنسمعها دائما، وبيني وبينكم سي اون كيسيون كو جو تروف تري بيت. علاش؟ باسكو يسوفي دالي شيرشي في جوجل باش تشوف لا سامبليسيتي. غادي نوريها لك سور ليكران رابيدمون. المهم راك كتبت انا لا ريشيرش ديجا، غتكليكي عليها، سي لو بروميير ريزولتا، اول ريزولتا. سيتادير كو لا بيرسون اللي كتصيفط ليه هاد السؤال كتصيفطو ليه مثلا مع الخمسة ولا السادسة ديال العشيه، غادي تسنى الغد ليه باش انا نشوف لا كيسيون باش نجاوبو عليه. الوغ كو لا كيسيون سا لو ابري اون سكوند باش يلقاها. غادي تدخل هنايا وغادي تبقى تقرا رابيدمون، ما تقراش لو تيكست كامل، قرا غير لي تيتر. طان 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 فوالا، ها هي شونجي لا دوفيز دو فوتر بوتيك، مكتوبه شوبيفاي براسو كتبان لك، وكيعطيك هنا لو لين باش كتكليكي عليه وكتمشي لديك لا باج اللي كتبدل فيها الدوفيز. دونك هنا سي كيلكو شوز دو فريمون تري تري سامبل، ولكن الناس مالوغوزمون كيبداو كيحطوا لا كيسيون بور سو جون دو تروك. انا فريمون في لي كوتشينغ ديالي جونكوراج لي جون ا لي تروفي دي انفورماسيون بحال هكا تكنيك او ميم. Le coaching علاش كيصلح pour les questions de stratégie، parce que les stratégies généralement كيكونوا plus complexes. غادي نوريك الطريق منين تدوز، غادي نشوفوا comment mettre en place une stratégie multicanal، c'est-à-dire كيفاش غادي نديرو باش نجيبو لو كليون لا بوتيك ديالنا à travers Facebook، à travers Google، à travers كنعطيك دي زيدي جداد اللي ما طاحتش عليك لا كيسيون ديالهم. واش tu comprends ce que je suis en train de dire؟ c'est-à-dire que انت مازال ما طاحتش عليك هذيك لا كيسيون، مازال ما عمرك ما سمعتي بها، كنقولك راه كاينه هذه القضيه هذه. انا اول مره غادي نسمع بالدروب شيبينغ صافي دي زاني، سمعتها اترافيغ ان كوتش ديالنا كنهضروا على لي ديفيرون تكنيك اللي كاينين سور انترنيت بور غاني د لارجون. il m'a parlé على هذه القضيه ديال الدروب شيبينغ. انا بور موا عمري ما سمعت كاينه شي حاجه سميتها الدروب شيبينغ. صافي با دير كو راني ما كنقلبش، كنقلب مي فوالا ما يمكنلكش تلقى كلشي، ما يمكنلكش تسمع كلشي. دونك هادشي علاش كيصلحوا لي كوتش، مره كيعطيك دي تروك اللي ما عمرهم ما طاحوا لك انت على بالك. فوالا جيسبر نكون زدتكم شي حاجه جديده في هاد لا فيديو. الا عجبتكم لايكيوها، ابونيفو لاشين. كاين لو كونت انستغرام ديالي الا بغيتي تابونا ليه. بون جو بارطاج بارفوا دي شوز انتريسانت فيه حتى هو. J'essaie de répondre à un maximum de gens. Je reçois bzaf des questions sur, que ça soit sur Instagram ou là sur Facebook diary ou là par email. J'essaie de répondre à un maximum de gens. ولكن bon كاين parfois des questions ما كنشوفهمش باسكو bon كثار لي ايميل كثار هذا، دونك جو peux pas répondre à tout le monde. دونك اللي ما جاوبتوش في الانستغرام ولا فيسبوك يسمح لي بزاف. à très bientôt les amis، ciao.